الحريره ديال كليك فود ديال الاخت مريم بركات جات حريره رائعه، غتشاهدوها معنا في هذه الحلقه وغتشاهدوا معنا حتى الشباكيه. تابعونا. السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا اليوم في حلقه جديده من حلقات فرح فود. الحلقه ديال اليوم ان شاء الله غتكون فيها الشباكيه والحريره. وبالنسبه للحريره، هذا منتوج جديد ديال الاخت مريم بركات ديال كليك فود. خرجت لكم الحريره يعني جاهزه، الحريره فيها كل شيء، القوام كامل، الحمص، العدس، الكرافس، الربيع، كل شيء. الحريره كامله يعني ما عندك ما تزيدي عليها. الحريره كلها درتها هي في هذه الساشيه، سهله الطهي، سهل كل شيء فيها. بالنسبه للحريره ديال كليك فود غادي خصنا فيها هاد العبار هذا تقريبا 800 غرام. هاد العبار غادي خصنا فيه اطر ونص ديال الماء فقط. كل شيء فيها، الحمص فيها، العدس فيها، الكرفس فيها، الربيع فيها، القامه فيها، كل شيء فيها. اذا غادي ناخذ هاد الحريره، هاد المكونات كامله غادي نديرهم في طنجره ديال الضغط. نحاول نهبط بحال هكا على الشكل. غنضيف الماء على هذا الشكل، وفيها الدجاج، راه فيها حتى الدجاج مشرمل. هاد الحريره كتجي بالدجاج وكتجي زوينه بالدجاج، حتى بالدجاج كتجي زوينه. كاين اللي كيطيبها غير باللحم، صراحه حنا كنطيبوها بالدجاج واللحم، وهذه اللي عند كليك فود بالدجاج. ضفت هنايا اطرونس ديال الماء، غادي نسد عليها 20 دقيقه وتكون واجده. خلينا الحريره كطيب. ندوزو دابا للشباكيه. بالنسبه للشباكيه فجبت لكم مقادير قليله، نفس الشباكيه اللي كنخدم دائما. واحد الحاجه اللي ناجحه ما كاين نغيروا فيها حتى شي حاجه الصراحه. الا مشينا غيرنا شي حاجه فغير غادي نخسروا الوصفه. مادام هي ناجحه والحمد لله انها بزاف السيدات جربوها وعجبتهم، فنبقاو غاديين عليها. غير هو حاجه وحده غنحاول نبسطها لكم في العجانه باش نعجنوا كلشي دغيا وبسهوله. ندوزو ان شاء الله المقادير. عندي هنا نص كيلو ديال الدقيق، عندي هنا الجنجلان. بالنسبه للجنجلان هي 50 غرام ديال الجنجلان، جنجلان محمر اللي تحمر طحنته هو باقي سخون. هذا باقي سخون غير باش تعاونوا الماكينه يعني تنيدو لكم مزيان. عندي هنايا بالنسبه للوز عندي 62 غرام ديال اللوز. 62 غرام. هذا اللوز مقلي ومطحون كيف ما قلنا، طحنوا سخون باش الماكينه تعاونكم. الا الماكينه ما بغاش تطحن لكم تتعبروا الزيت، خذوا منها وضيفوا على الجنجلان ولا على اللوز وعاد طحنوا. انا هنا ما ضفت حتى شي حاجه، هو سخون طحنته. ندوزو هنا عندي الزيت. عندي الزيت تقريبا 112 مليلتر ديال الزيت، كيف ما كتشوفوا كاس الا ربع ديال الزيت. عندي هنايا الزهر 4 كاس ديال الزهر. عندي هنا الماء كاس الا ربع ديال الماء. بالنسبه للخل فعندي تقريبا واحد المعلقه صغيره ديال الخل، وعندي معلقه كبيره ديال النافع. وعندي هنا بالنسبه للزبده 22 غرام ديال الزبده دايبه. بالنسبه للخماره فعندي تقريبا 3 ديال الغرام ولا راس ديال معلقه صغيره. بالنسبه للقرفه فعندي معلقه نص معلقه كبيره. هادشي كله غادي نشدوه نحطوه في العجانه هو الاول ونضيفوا عليه الدقيق. اول حاجه غادي نبداو بها غنديروا الزنجلان كما قلنا بخاليني يعني مطحون مزيان. غنضيف عليه اللوز. مقادير هنا مضبوطه، انا غير بغيت نسهل عليكم هكا في العجانه. قلنا ضفنا اللوز بخاليني. غنضيف جميع السوائل، الزيت، الزهر، الماء، الزبده، وراني ما ذكرتش قبيله بقرصه ديال الملح حطاها حتى هي وما قلتهاش. قريصه ديال الملح ضروري في اي حاجه بغيتو ديروها، ولا بدا ديروا ديك القريصه ديال الملح. الخل، الخميره غنخليها حتى نضيفها الاخرى مع الدقيق، النافع، القرفه، قريصه ديال الملح هي. غادي نخلط نحاول ينسجم لي هادشي مع بعضياته. نسجموا لي جميع السوائل
غنضيف دابا خميره ديال الحلوى، وغنبدا نضيف الدقيق كما قلنا 500 غرام، وعلى حسب الدقيق. كاين دقيق اللي كيشرب، كاين دقيق اللي ما كيشربش. نضيف بشويه بشويه. العجينه تعجنات بسرعه، يعني هاد العجانه غتهنيكم شويه الا درتو هاد القياس هذا. الناس اللي يلاه بادين هاد القياس راه مزيان مخير. بالنسبه للعجينه كيف ما كتشوفوا معايا حطينا في طاوله العمل. العجينه ما خاصها تكون لا مرخوفه لا قاصحه بزاف. الا كانت قاصحه بزاف فغتمحنكم في التوراق، يعني تجيكم صعيبه. وإلا كانت مرخوفه بزاف غتمحنكم في التشباك. هذا هو القياس اللي يجيكم مزيان، ما تكونش مرخوفه وما تكونش. واما العبار اللي عطيتكم ديال الدقيق فهو عبار هو هذاك، ما فيه حتى شي اشكال. حاجه وحده الدقيق يعني كيكون من الدقيق ماشي من العبار. اما كيكون كيشرب، اما كيكون الا كان دقيق بزاف رطب ما كياخذش، يعني زائد 50 غرام ناقص 50 غرام. هادشي اللي كاين. غادي نقسمهم هكا على جوج. غندير كرات على هذا الشكل، كره مزيان. نديرها فيلم اليمونتير على هذا الشكل هذا. نديرها فيلم اليمونتير، نخليها حتى ترخف، عاد نبدا نورقها. هذه كذلك يعني جوج كرات. يعني هاد العجنه سهله بزاف، اللي باغي يتعلم ولا اللي باغي يلا يبدا يجرب هاد المقادير قليله ان شاء الله وراه غتنجح معاه. ولا اللي ما كيقدرش على الكسره يديرها بشويه بشويه، كل مره يدير عجنه قد هكا. المهم هاد العجنه تقريبا كتخرج واحد كيلو ونص حتى ل2 كيلو على حسب شحال شربات ديال العسل. اذا غنديرها فيلم اليمونتير ونتلاقاو ان شاء الله باش نورقوها. رجعوا الحريره. بالنسبه للحريره سديت عليها 20 دقيقه. دابا حليت عليها، حمص طاب كلشي اللي عدا طاب كلشي فيها طايب. ما نقولش لكم الريحه ديالها، ما نقولش لكم يا سلام ريحه السمن عاطيه منها تقولي الحريره النهار كامل وهي كطيب. دابا ان شاء الله غادي درت هنايا دقيق والماء. بالنسبه للماء 150 غرام ديال الماء، والدقيق ما بين 50 غرام و70 غرام. كاين اللي كيبغي الحريره تكون ثقيله يدير 70 غرام، اللي كيبغيها شويه يدير 50 غرام. فدابا كندور الحريره كما كنقولوا حنا كاملين كندوروا الحريره بالدقيق. غادي ندورها مع التحراك 10 دقائق وانا كنحركها. وغندوزو دابا ان شاء الله بما توجد لينا يعني مده ديال 10 دقائق. غندوزو ان شاء الله لطبق التقديم. العجينه ترخفت لينا، ها هي واجده. بالنسبه للادوات عندي المسطره باش يجينا العبار مقاد، الجراره، المدلك. نبداو ان شاء الله. نحيد فيلم اليمونتير هاد العجينه، نحيد هادو على جنب. غنورق توراق. العجينه خاصها تكون رقيقه. ملي كنقولوا رقيقه عاوتاني ما تكونش رقيقه ماضيه عاوتاني تتبدا تهرس لكم. خليو ليها فين تشرب العسل. انا غنوريكم العبار. فكما كتشوفوا معايا كنورق على هذا الشكل. شفتوا كيفاش كتمشي؟ راه ماشي مرخوفه، راه كنبذل مع واحد المجهود شويه، لان الا كانت مرخوفه بزاف كما قلت لكم غتمحني في التشباك، ما غيجيش الشكل ديالها زوين في التشباك. بالنسبه للرق فكما كتشوفوا معايا على هذا الشكل كنتمنى يكون واضح. وانا مع ذلك دابا نشبكها ونوريكم الرق ديالها كي داير. فهي كتكون رقيقه، لكن راه كاين اللي كيدير رق من هكا ما غتجيكمش زوينه لا في القليان لا في الشريب ديال العسل. غادي نحط المسطره على هذا الشكل. كتكون على شكل مربع 6 في الطول و 6 في العرض، كتجي على شكل مربع 6 سنتيم، يعني القصد ديالي 6 سنتيم. غادي نضرب هكا بجراره على هذا الشكل. صافي كنستمر بحال هكا
نكمل جميع الاشرطه كيف ما قلت لكم. الشكل ديالهم كيجي مربع. هاد المسطره كتعاون باش يجي العبار مزيان. غادي نكمل هكا طول ومن بعد غندوز لها عرض. جزأنا العجينه ديالنا على هذا الشكل، على شكل مربعات. دابا غادي ندوزو نخطوها بحال هكا، كنديروا لها 3 ديال الاشرطه على هذا الشكل. غنكملها كامله على هذا الشكل وغادي ندوزو ان شاء الله للشباك. بالنسبه للشباك كناخذوه على هذا الشكل، كنهزو واحد، كنهبطو واحد، كنهزو واحد، كنخشي الصبع ديالي هكا على هذا الشكل، كتكون بحال هكا على صبعي. كنسدها من هذا الجنب هذا. هذا الاول هذا كنحط فوق منه الثالث على هذا الشكل. كنهزها من هنا، هذا كنديرو تحت من الثاني، الرابع تحت من الثاني على هذا الشكل. كنعاود ندير لها هكا، كندير لها هكذا، كنقرص لها الجنيبات على هذا الشكل هكا، على هذا الشكل هكا. شفتوا معايا؟ فهاد الشبيكه ديالي كتجي هكا من هاد الجهه، كتجي بحال هكا من الجهه. ملي كنشبكوا الشباكيه خاص ولا بدا نخليوها تنشف، ولا بدا نخليوها تنشف. الا ما خليناهاش تنشف فكتحل لينا في الزيت. خاصها ولا بدا تنشف باش تشد الفورمه ديالها. يعني ملي نبداو نقليو فيها كيف ما قليناها بحال هكا تبقى لينا بحال هكا، ماشي تحل لينا في الزيت. هذا هو الدور ديال النشوفيه، انها ما تحلش لكم في الزيت. تقريبا واحد ساعه حتى ساعتين حتى 3 سوايع على حسب الجو. يعني نشوفيه ديال الشباكيه على حسب الجو. انت غتقيسيها بحال دابا هذه كيف ما كتشوفوا معايا، هي وقفات، شتي واقفه. نشفات ليا هذه دابا مزيانه في القليان. نشفات لي الشباكيه، خليت الزيت سخنات مزيان. هذه اللي كتشوفوا في الزيت راه غير تيستيت بها. اذا الزيت دابا صافي سخونه، غنبدا نقلي. كنرمي بحال هكا. ملي كنسخن الزيت مزيان كنقص العافيه، ولا بدا خصني نقص، لان الا خليتها مجهده غادي تشوط ليا الشباكيه، غادي غير تحمر من الفوق ومن الداخل غتبقى لكم خضره. غادي نديرها على هذا الشكل. بطبيعه الحال وانا كنقلي العسل راني موجده حاطه حدايا، يعني كيف غادي تكمل ليا في الطياب غادي نطفيها في العسل. العسل خاصو يكون واجد، يكون حداك الشباكيه كطيب، العسل واجد حدانا. واحد الملاحظه يعني نعاود نذكركم بها، العافيه ملي تكون في الاول سخونه، من بعد ملي نرميو الشباكيه نقصوا العافيه ونبقاو نقلبوا فيها، ضروري نقلبوا فيها حتى تاخذ لينا اللون الذهبي. عاد نحيدوها، نصفيوها من الزيت ونطفيوها في العسل. كما كتشوفوا اللون الشباكيه ولا مذهب. نحيدها من الزيت، نحاول نسقطها مزيان تحيد ليا منها الزيت باش العسل بطبيعه الحال ما تبقاش لكم فيه الزيت. وديما العسل راه حدايا واجد. شباكيه اي شباكيه باغيين تصايبوا، اي معسل باغيين تصايبوا، ملي كيبدا الطياب راه خاص العسل يكون واجد، على الاقل يكون واجد بواحد النهار قبل. ندفع بحال هكا، ندفع. سمعوا هذا الصوت؟ هذا هو الصوت ديال الشباكيه بما انها كتشرب العسل. وصلنا لنهايه الحلقه. صراحه الحريره كتوجد فرمشه عين، حريره رائعه، لا بالنسبه للريحه ديالها ولا القامه ديالها ولا المذاق ديالها، شي حاجه اللي كتجي زوينه بزاف وسهله بلا محين بلا حتى شي حاجه. بالنسبه للناس اللي زعما كانوا مدروكين هاد الحريره هادي ديال اخر دقيقه دغيا كتوجد صراحه وزوينه كما قلت لكم، لا القامه لا كل شيء. اما بالنسبه لمنتوجات كليك فود فهي كلها منتوجات رائعه وانا جربتها، غير جربوها ما غتندموش عليها. بالنسبه للشباكيه ديالنا راني صفيتها من العسل، من بعد ما صفي ملي خليتها في العسل بطبيعه الحال حتى شربت العسل، من بعد صفيتها من العسل ورشيتها بالجنجلان. كنقول لكم بالصحه والراحه وشهيه طيبه.